الطف. هذا بس الطيارة. الطف يا اللي بتلطف. حوران 24/12/2012، قصف على بلدة الطيبة. ليك ليك فوقينا صار الساعة. يفضح عرضك. الطف يا اللي بتلطف.